استوديو آفين للإنتاج والتوزيع الفني يقدم سيدة التحرير. الإنساني وين راعي المساكين أهل الغراء وين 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 بالملقى صدرين بالفزع صدرين بالغيرة صدرين وين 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 ونتظاهر باسم ابن محمد بالتحرير نطوف صدريين لحد اللوحة ومصاحبنا الخوف. نتظاهر باسم ابن محمد بالتحرير نطوف وصدريين لحد اللوحة ومصاحبنا الخوف. وقتلونا وشتمونا وما حد من أهل المعروف النايم جا ما يستنكر قعد وخلى يشوف. وقتلونا وشتمونا وما حد من أهل المعروف النايم جا ما يستنكر قعد وخلى يشوف. يا سيد الكلام خصمك لا ينام، يا سيد الكلام خصمك لا ينام، أعرج للتحرير بجيشك خل أمريكا تحير، وأعرج للتحرير بجيشك خل أمريكا تحير. مو تدري ابن محمد حاجب يوم طلعت لك عين التحرير انقطف خنش وهم خنتو حسين. مو تدري ابن محمد حاجب يا طلعت لك عين التحرير انقطف خنش وهم خنتو حسين. ظاهرنا بجف وجرب الخضراء السبعين ما تشبع متروسة جيوبك دينك من يدين. تظاهرنا بجف وجرب الخضراء السبعين ما تشبع متروسة جيوبك دينك من يدين. يا سيد التحرير شكرا مع التقدير، يا سيد التحرير شكرا مع التقدير، أعرج للتحرير بجيشك خل أمريكا تحير، أعرج للتحرير بجيشك خل أمريكا تحير. أرعبنا المحتل بالكوفي أنصار الموت، جيش المهدي بصيل الدم وزائد بارود. أرعبنا المحتل بالكوفي أنصار الموت، جيش المهدي بصيل الدم وزائد بارود. يحفظهم ربي يخليهم للكلفات جنود، زلم السيد حاير بيهم فرعون ونمرود. ويحفظهم ربي يخليهم للكلفات جنود، زلم السيد حاير بيهم فرعون ونمرود. يا سيد الكلام خصمك لا ينام، يا سيد الكلام خصمك لا ينام، أعرج للتحرير بجيشك خل أمريكا تحير، أعرج للتحرير بجيشك خل أمريكا تحير. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر. حيدر هاجر. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر. حيدر هاجر.